Yo, what up, y'all? What's going on, y'all? That's your boy Hammurabi live and direct. Tune in with your boy. Fuck with your boy. I heard. Yeah, what's the word, y'all? Set it off, yes, sir. يوم عيد ميلاد Lloyd Banks. My nigga Banks in the motherfucking house, y'all. طيب شباب، مين رح يكون الضيف اليوم؟ معكم دقيقة تحزروا، اعطونا كل ال fucking اسامي. Let's go. ضيف امينيم، الضيف رح يكون امينيم. طيب اذا بدكم تشوفوا الضيف على هالشاشة، الكل يعمل motherfucking fire. Let the fire fucking glow. كله يحط fire flames in the motherfucking chat. Let's go. كله يحط fire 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 fire. Let's go. Let's go. From the ethnic crew with a tiger on his shirt, alligator on his blues, with a nice young lady and some right cool. Works. الكل يكتب motherfucking fireworks. Hashtag hashtag دق على المطافي لانه الحريقه ولعت. الاخبار؟ شرحوا How's life? في رفقات، يا رفقاتي من الكويت شرحوا لي man الدق على المطافي بالضبط man، وهلا man خلاص بدنا نعملها. مطافي bro, how's life, man? What's poppin'? What's good? حبيبي يا bro، والله مشتاق لك، كله تمام. Keeping it G. بدي اشكرك جدا لل participation in the album, my man Vortex. Yeah, heard. Baby, it's an honor, bro. والله let's get it. والله let's get it حجي. Hip hop to the fullest. Let's get it. لا. Yes sir, yes sir. انا جد يعني حابب اشوف الناس تتفاعل مع الامر man، يعني كله كان بحماس اخو منيوكي، كلنا كنا بحماس. ومثل ما بتعرفوا فورتكس اجى على اخر دقيقه لانه كان مشغول كتير وعنده كتير امور يعملها. فيا ريت الناس ما تكتب يلا انت تعملوا track سوا، بنعمل track سوا. والله والله ترقبوا. انا جدا متحمس للالبوم حمرابي، انا متحمس لل diversity. Yes sir. I believe in you, I trust you يعني to the fullest مثل ما يقولون. جدا متحمس ويشرفني. It's an honor to be part of the album. Let's get it. ان شاء الله بيكون شيء جديد وجبار، ترقبوا. طبعا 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 يا man، رح يكون ال track banger. بس نشرح للعالم، رح نستعمل اسلوب مختلف عن كل التراكات اللي انعملت بالالبوم. رح يكون اول شيء الالبوم فيه كل الستايلات، هذا شيء اكيد، كل الفلوات، كل الانماط. مع فورتكس رح يكون في شيء جنون، يعني ما تشوف الا عالم الادغال يا man. نارنيا، حيوانات على المايك، animals. Yeah، هذا عن جد يعني هذا انا اللي بقول للعالم، هذا اللي انا بحب اشتغله عاده مع الناس مثل فورتكس، انه هيدي ال section، ال animal section، هيدي ال section الحيوان مثل ما بيقولوا، انا هيدي باخذ خلص مجدي فيها. وهي العالم اكيد ما رح تفهم الكلمه، بس نحن بالنسبه لنا هي كلمه مديح، يعني عرفت علي كيف؟ So هيدي هي man. فهيدي هي man، واحلى تحيه لفورتكس. وانا كثير مبسوط انه الناس هلا شافت مين الضيف. وعلى فكره بدي بس اقول للجميع بعد في ضيف ثاني بعد ما اعلنا عنه، وهيدا الضيف الثاني رح يكون موجود. معنا كثير قريبا، ورح يطلع كمان live. I think I told you Vortex. I think you know. I think I don't know. I'll see. متى بيطلع معك live؟ I don't know, man. We need to organize this week or the next week maybe. بس انه خلص it's in, it's يعني ال track عم بيخلص يعني، عرفت علي كيف؟ مع اسطورة كمان من الراب العربي، كمان بعدني ما اعلنت عنه، ما بدي اعطي اكثر معلومات يعني، حتى اسطورة راب عربي. Keep on the low حجي، keep on the low. Right. والله جدا متحمس bro، واقول للجمهور ترقبوا، ان شاء الله بيكون شيء جديد وقوي و it's unusual باذن الواحد الاحد، و let's get it. No doubt. والامور طيبه. وكلنا مترقبين كمان ال track تبعك اللي بده ينزل بالعيد يا man. Yes, Mood is gonna drop May 13th، 13 مايو، اول يصادف اول يوم عيد، الساعة 8 بالليل، ترقبوا. It's gonna be a fucking banger حجي، let's get it. Let's get it, let's get it. وان شاء الله قريبا بدنا نجيب كمان Vortex show، رح تكون man يعني نفتح معك man ال section Arab rap interviews بالبابا show, man, 'cause shit is popping. ولكل الناس، وبدي اقول لكل الناس ما تنسوا تروحوا على يوسات هلا. الساعة ما بعرف قد الساعة عندكم، بس 12 بالليل، يعني بعد ساعة ونص من هلا، 12 بالليل توقيت القاهره، in 1 hour and a half، روحوا على قناة اليوسات، حلقة جديدة من البابا show. Watch it live, tune in, everybody, و let's get it. نوع حجي، let's get it حبيبي حمرابي، can't wait و let's وانا بالعيد وطاقة عالية حجي، let's get it. يلا يلا يا man، خلينا نولعها. يلا. Vortex in the house. You حبيبي. Already know. Take it easy، ها خد بالك حجي. Aight. No doubt, no doubt. Thank you, bro. Thank you. Let's get it. Peace out. Peace, peace. So يا شباب.